السي عبد المجيد في اطار التحضير للانتخابات الجاية مشى لاكبر خزان انتخابي في الجزائر، اكبر ولاية من ناحية المشاركة في الانتخابات، مشى يدبر الاصوات. السي عبد المجيد، ماشي قلتي غادي انت للقبايل؟ ماشي كنتي قلت لهم غنمشي لتيزي وزو؟ ها فين مشيت؟ الخنشله. هو كي لقيتي خنشله واحد الفوضى اخوتي. بغى يقلد زعما داك البروتوكول الملكي في المغرب عند الجيران، فهمتي؟ داكشي ديال اللي كيخرج الملك هكذا لشي تدشين ولا كيخرج هكذا، والشعب المغربي في الرباط، في فاس، في الحسيمه، في وجده، في تركيست. جوج مرات انا كنستقبلو في تركيست، جوج مرات كنستقبلو كمواطن، ماشي تحالكم كنستقبلو زعما راه شي ايوا مواطن هكذا، حتى هنا في الشارع كنشير. ما علينا، واحد التنظيمه بن عمي هكا هنا في المغرب هكا. نعاود لكم واحد القصة وقعت لي ما ننساهاش في تركيست، ما عقلتش من عام، والله ما عقلتش من عام. المهم جاي الملك ديالنا صاحب الجلاله غادي يدشن شي حاجة تما في تركيست. الناس ديال تركيست اللي يعرفوا، دار واحد الوقفة كان عنده بزاف ما يدشن تما في تركيست، بزاف نتاع المشاريع، ولكن كانت تما واحد l'activité جاية ديال بوطوا. الناس ديال تركيست غادي يعرفوها بوطوا. الناس ديال تركيست دائما قبل ما يتبنى داك المشروع ديال السكني ديال تجزئه الامل، قبل ما يتبنى كانت تما القشله، ياك؟ كانت تما واحد في القنت نتاع القشله اللي كنهودوا من اعدادية الحسن الثاني البوطوار، واللي كنجيو من تركيست غاديين للمحطه، في ذاك القنت، في القنت في الشوكة 2018، 2018 يمكن. لا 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 لا، ما كنت انا في 2018، كنت هنا. لا لا، قبل. المهم انا واقف هنا في القنت، حيت كل واحد من الناس تركيس اختار فين يشوف الملك. كل واحد اختار، كاين شي ثلاثة ديال المواقع فين غادي يدشن، كل واحد اختار البلاصة فين يمشي يشوف صاحب الجلال. المهم انا واقف في القنت هنا في القنت، وتما واحد الحجره، واحد الحجرة ماشي حجره، هذاك اللي كيديروا التروطوار، هذا اش كيتسمى؟ هذا اللي كيديروا التروطوار طويل هذاك، كان تما بحال مغروس تما. انا واقف فوق منه، واقف بحال هكذا. شوية جا واحد السيد لابس عادي، لابس عادي جدا، عنده واحد الصنداله، والله اختي امازيغيه بالله، عنده واحد الصنداله، صنداله، عنده صنداله، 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 صنداله ديال الرجلين، ديال صنداله ديال الصبعان، ديال اللي كذا هكذا في جوج صبعان، هادي صنداله. واقف بحال هكذا عادي عادي، حتى يمكن نقول لكم عنده شي سروال شوية بحال محرود، عنده واحد القمجه شوية فهمت، عادي جدا، ومازال صغير، مازال صغير الزمر، مازال صغير، صغير عليا داك الساعة، تكون كانت عنده شي 29 30 سنة، 32 31، انا كنت فايتو شوية. المهم جاي واقف معايا، فهمت؟ الناس كتهضر، كلشي كيهضر على الملك، جاي الملك ديالنا، غادي يجي الملك، فهمتي؟ الناس كتهضر وهو عادي، الناس كتهضر، فهمتي؟ الناس كتهضر، بشر شي غادي شي جاي. جا واحد الاستاذ صاحبي السي محمد الله يذكره بالخير، جا هكذا، بقينا نهضروا على الملك ديالنا، فهمتي؟ هادشي اللي غيدير وشنو غيدار وكذا وهادي وهادي، ونهضروا طا طا طا، هو حدانا، فهمتي؟ ولا هضر معايا شوية، بان لي ولد تاونات، بان لي في l'accent ديالو تاوناتي. المهم شوية دفعوا عليا، دفعت عليه، دار، قلت له اسمح لي اسمح لي، شوية اصطمتو على رجلو جوج، اصطمتو على رجلو يا جدك، جوج زطمات زطمتو على رجلو، كنطلب له السماحة. ايوا شوية جا ال message بان صاحب الجلاله قرب، جا ال message، فهمتي؟ جا ال message داكشي ديال بيناتهم، دوك اللي لابسين تريات هنايا، فهمت؟ غاديين جايين لابسين، message راه صاحب الجلاله قرب. اخوتي في واحد اللحظة T zéro، ما عرفتش انا يمتى، واش كانت باقي 5 دقائق ولا 4 دقائق ولا يا بن عمي ديالي، اصدق هو اللي حاكم la zone تما كاملة، هو اللي حاكم la zone، هو اللي كيعطيهم les ordres لهادوك كاملين تما اللي لابسين، هو كيعطيهم les ordres، هو اللي شاد داك القنت كامل، داك ال secteur. ما تعرفوش ما كدا، الامور غادية سلاسة، امن امان كدا، طاق طاق، داك الشيء. فهمتي؟ ولا واحد النظام، واحد الانتظام. اجي تشوف عمي تبون في خنشله في 2024، اجي تشوف عمي تبون في خنشله في 2024 ابن عمي ديالي. مشى عمي تبون وقال لك غادي ندير بحال الملك نتاع هوك. شفتوا الفيديو؟ شفتوا الفيديوهات؟ مصيبة صاحبي، والله العظيم الا حشومه، عيب صاحبي، عيب عليكم الجزائريين، عيب صاحبي. واش هذاك رئيس؟ واش هذيك دولة؟ واش هذيك مخابرات؟ واش هذاك نظام الحماية؟ واش شكون ما تعرف؟ لا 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 لا. السوق اقسم بالله اخوتي، لا السوق د الاربع، ماشي السوق الاربع، لا السوق د الاربع عندنا حنا في بلادنا في تركيست. السوق د الاربع يا جدك، شي كيبيع مطيشه، شي كيبيع النعناع، شي كيبيع التقاشر، شي غادي، شي كيشكي، شي كيقولوا له الشباب محقور، الشباب محقور السيد الرئيس، الشباب محقور. قلتوها للنصراني، دابا كتقولوها للرئيس، يوجي وتقول لك حنا ماناش كيف كيف. فضحتوا راسكم مع الرئيس، فضحتوا راسكم مع البراني، فضحتوا راسكم مع الفرنساويين، فضحتوا راسكم مع ماكرون، فضحتوا راسكم مع. انا بقيت نسال علاش مشى الخنشله. مشى الخنشله بن عمي في اطار التاكيد على عملية الخنشله، مشى يدير التكريم لعاصمه الخنشله. تحياتي ناس خنشله، on n'a rien contre vous. ناس خنشله والله العظيم on n'a rien contre vous، ما بيناتنا لا خير لا شر. اصلا نتوما بعاد علينا، نتوما جايين جهة تونس، اصلا نتوما ما فهمت مساكن، غير يسمحوا لنا والله العظيم. داك الكلمة ديال الخنشله جات هكا راكبه. اما هي دابا خصنا نردوها بجاية. دابا عرفتوا علاش بجاية؟ واحد خيتي جزائرية مشات للاندلس، مشات للاندلس تما في اسبانيا في شي بلاصة، شفتوا داك الفيديو عاود. المهم بلا ما نبقى نجبد لكم فيديو، ما فيها ما يجبد الفيديوهات. ايا المهم مشات لواحد الباب، يا بلاتي بلاتي كتشوف بحال هكذا، باري باري فرنسا، داك الشيء فرنسا، يا لطيف يا لطيف. فاس فاس قراتها بجاية، الحلو قراتو ما عرفتش قراتو داك الشيء بن بيجي ولا بن بوجو ولا والسي بن جلون مسكين، عمر سي بن جلون، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم السي عبد المجيد دابا غادي وشنو تشن لهم، شنو تشن لهم فراسكم، شنو تشن لهم؟ 5 سنين اصاحبي تمشي انت تدشن المحطة ديال ال train، واحد المحطة صغيرة نتاع ال train، وواحد الخط ديال 50 كيلومتر نتاع السكة، 50 كيلومتر نتاع السكة ديال ال train عادي 50 كيلومتر، و 15 كيلومتر ديال الكودرون، 15 كيلومتر كودرون مزدوجة، 16 كيلومتر دوبله. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. يا ترى يا حبيبي يا ترى. واحد الفيديو الاخوان، اخر ما غنت ام كلثوم في الجزائر، اخر ما غنت ام كلثوم في الجزائر اخوتي. هذا فيديو جديد، نعاودوا ذاك الاسطوانة، ياك ضروري نعاودوا الاسطوانة. حرقنا لهم الغابات، قلبنا لهم الملعب نتاع مصطفى شاكر، صدرنا لهم الجراد الجواسيس في الجراد، السردين جراد، السردين جواسيس، دينا لهم قصيناهم في كأس العالم قسمة، دينا لهم كان 25، درنا لهم سميتو هذاك البيوض في النخيل، قطعنا عليهم الماء، ماشي قطعناه، شفطنا الماء يا جدك، ماشي قطعناه اخي، شفطناه، جففنا لهم المياه. اخر ما كاين دابا قال لك درنا لهم مؤامرة لتزويج، اقسم بالله، لتزويج الجزائريات بالافارقه تاع جنوب الصحراء. صافي رميو التليفونات اخوتي، صافي، سيروا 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 تندبوا كيما بغيتوا. درنا لهم مؤامرة في الجزائر باش نجوجوا حنا بعدا في الحلال، بعدا حمدناك يا ربي وشكرناك حتى الا تامرنا عليكم في الحلال. ديو لاجر الربعه ديال البايرين والبايرات، ها بورتو كاع هلكهم لا نقول شي زمر. تحرقات الغابة وبقى غير شنو هذاك بيبا ولدي، بيبا احسن ولدي في العالم. بيبي الله شت ليا مع راسك، طلعش ما طلعش. ال gobelet هذاك عائشة، هذاك ال gobelet والتبصيل والقرعه المناضه. وحنا شوف حنا سبحان الله الحرائق ديال اللي كنديروا سبحان الله عجيبة زعما. والله سمعوا واش كيقول. الناس كيشوفوا غير اننا وهذا واجبنا يعني. هذا ما عرفتش شنو، ما عرفتو واش وزير، واش وزير، والله ما عرفتو. اللي كيعرفو يقول لي شنو خدام هذا السيد هذا، واش وزير ولا رئيس حزب. المهم يا اما وزير يا اما رئيس حزب. هذه خرجها البارحة، هذه البارحة جديدة. اسمع الا كان الصوت مزيان قولوها لي. محجوبة الغزالة، بلاتي نديروا التكريم اختي محجوبة. لاله محجوبة الغزالة، تحياتي لك، راكي عارفه عزيزه وغاليه ياك. ايوا هذه لا تناقش. مرحب بك بعد غياب طويل، عساه كان غيابا يعني في الصالح العام وفي اطار اي امازيغيه كتحتفل معاك. اذا غادي نرحبوا بك اختي محجوبة مرة اخرى. بصحتك الاقامة الجميلة والانيقه اللي درتي في المغرب، والعودة الميمونه الى فرنسا سالمه غانمه. وملي كنقول غانمه راني شفت داك الشيء اللي غنمتيه، دوك كاع كل ما يتعلق بتمغربيت في بساطتها. تبارك الله عليك والله العظيم الا برافو عليك، برافو عليك محجوبة. مرحبا بك من تعمي، مرحبا بك. يلا اذا غادي نمشيو نسمعوا هذا الوزير هذا، ما عرفت واش وزير ولا رئيس نتاع شي حزب. الا كان الصوت ما مسموعش قولوها لي باش نسد السراجم. سير. عندنا شي جميل حتى على بعضنا، هذه بلادنا. بلاتي راه واحد الطائرة غادية. بالمناسبة الطيران الاخوان اللي مازال ما فراسوش، وجده، طنجه، الناظور، مراكش، واحد العدد نتاع المدن في المغرب، Ryanair اثمنه جد جد مناسبة، كتقطع من الانترنت كتمشي بخير وعلى خير. ال sac ديال 10 كيلو كتخلص عليها 400 درهم، انت وال sac ديال 10 كيلو بلا sac غير 200 درهم، 180 درهم بلا sac، تمشي طويل غير هكا واحد المحفظة، ها تدي فيها الفوطه والشورت والسروال. بغيتي تدي حويجات شوية متقلين 10 كيلو كتمشي Ryanair. هذيك راه دابا مطلوق الامور زوينة والله العظيم بالله. دابا احسن من داك التكرفيس ديال زعما pour les longs trajets، داك التكرفيس ديال الطريق 12 ساعة 11 ساعة ديال الطريق، دابا ساعة ونص ساعة ها انت فين ما بغيتي. الرباط كازا والله ما عرفت الرباط كازا محال، ولكن شوفوا هادشي كامل راه كاين l'application ديالهم ودخلوا وشوفوا. 200 درهم 180 درهم، ال sac 400 درهم. مشينا. وهذا واجب. اسمع. يعني ما عندناش جميل حتى على بعضنا، هذه بلادنا حبينا ولا كرهنا، بلادنا حاسدين عليها في الداخل وفي الخارج. اذا دائما في اطار هذه بلادنا حاسدين عليها. هذا الخطاب ديال محسودين، الجزائري في خنشله محسود، هو كيقول للرئيس ها الرئيس رانا مقهورين، هما كيقولوا انت محسود، صافي انت ماشي مقهور، لا لا انت محسود، في اطار يعني النظرية ديال المؤامرة. زيد. في الداخل وفي الخارج، donc حنا لازم نفيقوا، حنا لازم نفيقوا ونتولوا الحوايج الكل. الناس اللي متربصه بينا، الناس اللي تخلص في الدراهم، خصنا نفيقوا، الناس راها متربصه بينا يا جدك، الناس راها متربصه بينا يا جدك، ولينا متربصين بهم. اسمع دابا غتقول لي اش دخلكم، انا غنقول لك شنو غيقول. اسمع. هب الجزائر، هاك دير مشاكل الجزائر، راهم يجيبوا في عائلات يدخلوا فيهم الجنوب يجيبوا في عائلات يدخلوهم من الجنوب ديال الجزائر. اسمع. جنوب الجزائر ويزوجوا في الجزائريات، ويزوجوا في الجزائريات. انا هنا حبست اخوتي، حبست، اقسم بالله الا راسي حبس، اقسم لكم بالله الا راسي مخي حبس حبس حبس. يدخلوا فيهم الجنوب الجزائر ويزوجوا في جزائريات الفارقه، يزوجوا في جزائريات، بيخلقوا لنا واحد الجيل. شنو نقول لكم، هذه امور سياسية انتم تعرفوها وتعرفوا الابعاد نتاعها. باش يخلقوا لنا في واحد الجيل، فهمت؟ دابا شوف دابا الجزائري اسمع المؤامرة اللي كيدير عليك المروك. اسمع، المروك مؤامرة مروكيه، كيمشيو يجيبوا العائلات. ما فهمتش انا هذا زعما وحشم يقول للرجال باش ما تجيش القضية بان فيها كوتو كوتو، فهمت؟ الرجال ديال مالي وديال النيجير ديال جنوب الصحراء كيجيو، حنا كندخلوهم عندكم الجزائر وكنقولوا لهم هيا يلا جوجوا الجزائريات، هيوا يلا. هاد القضية ديال جوجوا الجزائريات راه غير حشم من الكاميرا، راه يمكن كيقص شي حاجة اخرى باش يوقع الاختلاط ويجي واحد الجيل جديد. قال لك ماشي بحال الجيل نتاع الكراغيله، ياك زواج ولا الاتراك الزعر هكذا عطاو لكم الجيل الاشقر في الجزائر، زويونين هذوك الزعر. تجيب تركي تعطي له بنتك، تزوج بنتك لتركي، الكرغولي تركي، ها الزعر هانيتون، ايوا الكحل ما عليهمش الله مساكن. فينا هو زعما وخلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ولا فرق بين عربي وعجمي ولا اسود ولا ابيض، الا فين هادشي ديال والعنصريه ما خصهاش تكون وكذا. ها ودابا هادوك اللي في الجزائر اللي اللون ديالهم اسمر بحال هاد السيد هذا، هو ها هذا garde corps ديالو، شفتوه هذاك مول الكرافاطه، ملي غيسمع هذا الهضرة وشنو غيقول لك؟ لا وشنو غيقول لك؟ هذا دابا مع هذا جزائري، هذا راه garde corps يمكن ديالو، هاو هذاك الكحل جزائري، يلا يمكن جدو ولا حتى هو جا تزوج جزائرية. واش باغي تقول دابا؟ او ديات الجزائريين راه، ولكن دابا داك الشيء حاصل واقع، ما نتكلموش حنا في le côté raciste وكذا، لا لا لا. انا دابا كنفكر في العبقرية ديال المروك، شوف المروك وشنو قال له عقلو. والصين خلاص الصين ماشي مشكل، عاود شي اصلا الصين ماشي مشكل عندهم، لان علاش الشعر كيكون كنقولوا حنا يحبك يسبك، الشعر مسرسب، ماشي بحال هادو ديال جنوب الصحراء، الشعر كيكون كرد، فهمت؟ ترى مصيبة مع هادو كيستان، والله العظيم الا مصيبة مصيبة مصيبة. ولكن انا بقيت انا شوف المروك شنو قال له عقله، والله دابا تخيل المروك هكذا كيفكر المروك هكذا وشحال ديال الخطط وكذا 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 وكذا، سالا من الجراد مشى لدي، سالا من دي مشى لدي، وهي تبان له قال لك راه نمشي ندي الافارقة جنوب الصحراء، نديهم للجنوب ديال الجزائر وندير الخطة ديال التزويج. ايوا فين نتوما، فين راكم؟ فين الجيش الشعبي الوطني الشعبي؟ فين الجيش الوطني الشعبي؟ فين هو؟ اسمح لي يا ولدي، اسمح لي فلاتك، واحد الولد مسكين كيلعب مع ولدي، ولدي انا عارفني كي داير، ما تخلعش، ولد الناس خلعتو. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ايوا فين راه الجيش الوطني الشعبي؟ مخلي المؤامرة المروكية تتغلغل وتتوغل وتخترق مرعب الأطفال. سفيرة الجماجم الغزالة تحياتي اختي غزال، كل التقدير والاحترام، راكي عارفة اللي كاين، قلتها واحد المرة ما عرفتش سمعتيني ولا سمعتينيش، دابا الفرصة باش نسلم عليك ونقول لك تحياتي وتقديري. بيبا الله يحفظك السفيرة، الله يحفظك. ها كيفاش؟ فينا هو الجيش الوطني الشعبي؟ كاميليا نور تعصبات. لا لا كاميليا نور ما سلمتش عليها. بنت عمي ستيل، تحياتي تحياتي، الله يحفظك. فاتحة الخير حتى انت، فاتحة الخير. الاخوان اللي مازال ما سلمتش عليه يكتب تعليق نسلم عليه، والله حتى نسلم عليكم اخوتي واحد واحد. يلا سير ندير واحد 5 دقائق كاع نسلم على الاخوان والاخوات اللي ما سلمتش عليهم، ولكن اللي سلمت عليه واللي déjà سلمت عليه يدوز لهاد الجهة. يلا نديروا شوية ديال التحية وال dédicace. مكراسي في الغربة تحياتي، الله يحفظك الحبيب. المخزن، viva المخزن. حنان الزحلوس، دوز لهاد الجهه. سيمو سيمو، انجيل انجيل، ميميت، يونس، فاطمة كازابلانكا، اميره العز، مادي ماسيلو، عثمان المرابط، تحياتي. وصال وصال، سيمو الريفي، توتاي حسن، امينه زكري، مهاوي، تيدرليت تيدرلايت، عبدو 79، احلام تحياتي، فريد ليفيس، ام سند، زكري مهاوي. صافي الزكري، دوز لهاد الجهة صاحبي. قنيطره حوسه تحياتي، هذا قنيطره سميتو اكادير. موريش تحياتي، زكري دوز لهاد الجهة. زكري جديري، يوسف، كاتي اسا، خالد الوردي، مايسترو، كريمه، le miracle، عمرايش، زكري مراقب تحياتي، الله يحفظك الحبيب. كريم GSM، الزعيم يوسف. شكون من تازا مشى؟ ملتزم مشى. شي واحد من تازا يعاود يكتب. بارك الله فيك، شكرا خاي عبد المولى، الله يحفظك الحبيب. لبنى لوبيت لبنى تحياتي. شحال من ذاك النهار لبنى، واش كتكوني ما كنشوفش التعليقات ولا من ذاك النهار اللي بغاو يديروا لي يديروا لنا المشاكل بيناتنا؟ تحياتي لبنى، تحياتي. مقاتل، الله يحفظك. ايا صافي الاخوان، نرجعوا هادشي كامل درتو كاميليا نور، الله يحفظكم. شتيوه مغربيه، تحياتي. طيب اسمع اخوتي، اسمع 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 لي المؤامرة المغربيه، راه والله العظيم الا الجزائريات بيخلقوا لنا واحد مغربيه. تحياتي، اسمع. في الجزائر هاد دير مشاكل الجزائر اللي راهم يجيبوا في عائلات يدخلوا فيهم الجنوب الجزائر ويزوجوا في جزائريات افارقه، يزوجوا في جزائريات، بيخلقوا لنا واحد الجيل. شنو نقول لكم، هذه امور سياسيه، انتم تعرفوها وتعرفوا الابعاد نتاعها، تعرفوا الابعاد نتاعها. حنا اللي باش يعيش معنا ولا يعيش من عندنا ما كاش مشكل، من بكري الجزائر خزينه. اسمع مامادو، مامادو تعيش معانا مرحبا، راه اصلا بوليزاريو عايشه، راه شي 30000 ولا 15000 بوليزاريو واكلين شاربرن، ونهار اللي كيخرجوا يرجعوا من الشوارع كيعطيوهم قراب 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 يصفيوهم. ايوا صافي، اسمع مامادو، الشناوه راهم تما قاضين الغرض في السري، no problème. ماك راه اللي مشى ياكل ويشرب حتى يبانوا والديه، سمعتيني؟ ولكن وياك وياك مامادو تجوج تدي شي جزائريه، وياك ولا غنعتبروك صيفطك المروك. انا كنفكر في هذا المروك، والله الا خطه خطيرة هذا المروك. بغى يقلب البنية الديموغرافيه والعرقيه الجزائرية à long terme. بغى يعني الجزائر تولي كلها مامادو في 2070. انا دابا هادشي ديال المروك à la rigueur يعني ما كيدخل الراس، ما تستوعب ما والو. واخا نقولوا سيدي حنايا المروك زعما الدولة اللي دير لكم الجراد راه تقدر دير اي حاجة. اش صاحبي، الدولة اللي غتصيفط لكم بنادم يدخل لمصطفى شاكر ويحفر لكم الملعب في الليل وغدا يصبح محفور في وسط الجزائر. الدولة راه ماشي غير دير لكم مامادو صافي، غدير لكم مامادو. ولكن فين هو الجيش الشعبي؟ انا بغيت نعرف فين هو الجيش الشعبي. FLR خايف الجمل، تحيات. فين هو الجيش الوطني الشعبي؟ ما كيحميكمش اصاحبي. انا دابا هنا كنتعصب. اما المروك انا دابا مادام وصل حرق لكم القبائل كاملة وخلى لكم القرعة كوكا، يعني كلشي يقدر يديروا هذا المروك هذا. السؤال انتم علاش ما قادرين ديروا والو لحماية الشعب نتاعكم؟ Why؟ شوفوا الاخوان، كنا في 1300، واسمع اسمع شوف كيديروا المشاكل. شوف كنا في 1300 واحد، جبدنا القضية نتاع السلامات، هربوا 300، غضبوا علاش ما ذكرش سميتهم. شتي شفتوا المشاكل اللي كديروا لنا؟ غضبوا لانه علاش ما حنا كتبنا التعليقات، والمشكلة التعليقات بزاف، فهمت؟ كلشي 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 300 واحد غضب. شكون هذا اللي قال صحيح؟ غضب حتى هو، ولكن بقى معنا هذا اللي بقى مهدي باي. تحياتي خي مهدي باي، تحياتي. والله اخوتي شوفوا، انا كل مرة كندير الخاطر لواحد 15 30 40 50 60 اخ، فهمت؟ والله العظيم بالله. غضبوا، نقصوا في التكبيس، نقصوا في ال partage، مشاو تعصبوا. من حقكم اخوتي تعصبوا. ايوا كاعنا كلنا كنتمناو الناس تكبر بينا. اي واحد عادي، يعني واحد عندك عزيز كتبغيه يكبر بك، احساس عادي وطبيعي، من حقك اخويا والله العظيم. ايوا ولكن ما تغضبوش بزاف، نص نهار نهار غدا رجعوا. شكرا كمال الزياني، اميره اميره الله يحفظك. زيد نسمعوا هذا العبقري هذا، زيد زيد زيد. في اوروبا وخزينه العالم اللي باغي كاش ولاية ولا قلت لها دولة من الدول تعيش فينا، الكل ياكلوا من عندنا. الكل ياكلوا من عندنا، كيقولها زعما ماشي كيقولها، الكل ياكل من عندنا. يدوخونا بداكشي الخريطة قديمة وكذا. اي هي الرئيس ديال الوزراء، رئيس ديال الوزراء ديال كما كانت الدولة كما كانت، الا الجزائر، الجزائر يقدر يديرها لان هذوك مبهلوليين، زعما ما يعرفش بان هذه الخريطة هذه فيها شي حاجة ما هياش. رغم انه كاين ديك القضية تاع السودان ما مقسماش، السودان مازال وحده، لاحظتوها ما لاحظتوهاش؟ ولكن والله ما تدوخني يا نتنياهو، والله ما تدوخني. اذا داكشي اللي درتيه ماشي مقصوده اختي وهبه، مقصوده مقصوده، ما يمكنش يدير هاد الخطا. كاين واحد الرئيس اللي كيدير هاد النوع نتاع الاخطاء وكيديرها حتى هي مقصوده. كاين واحد الرئيس في هذا العالم كيدير داك النوع ديال الاخطاء وكيديرها، ولكن كيديرها بالعاني في اطار السياسة الممنهجه نتاع الكذب على الشعب الجزائري. شكون هو تبون؟ 1,3 مليار متر مكعب نتاع الماء، قالها المرة الاولى قلنا خطا، عاود لها المرة الثانية، اذا ماشي خطا، اذا هذاك خطا مقصود يتقال. اذا تبون ياهو مع نتنياهو بحال بحال، كيخطاو لغرض في نفس مولاي يعقوب. لا حشومه نقارن مولاي يعقوب مع هاد بني كلبون بجوج بهم. لا رجع لهاد الجهة مولاي يعقوب، رجع اسمح لنا مولاي يعقوب. ايوا في خاطر راس، تحياتي ناس فاس. ها اذا داك الشيء اللي داروا مقصود، نتنياهو داروا مقصود في اطار محاولة لي الذراع نتاع المغرب. فهمتي علاش بالضبط ما عارفش، ولكن كاين بزاف الحاجات. كاين مثلا الموقف المغربي من هادشي اللي كيوقع في غزة، كاين التصويت مع باقي الدول لصالح دولة فلسطين في معترف بها في الأمم المتحدة، كاين الإدانة ديال الجرائم بشكل رسمي، إدانة نتاع الجرائم ديال إسرائيل في غزة وما إلى ذلك وما إلى ذلك. واحد العدد نتاع المواقف سجلها المغرب ما عجبتش الإسرائيل. واش نقولوا يعني رد فعل بهذه الطريقة ممكن؟ واش كاين ابتزازات معينة؟ ممكن. أما باش يقول لي بأنه خطأ، لا ماشي خطأ، ماشي خطأ. فرحك يا ياسين، فرحك. شوف نتنياهو مادام فرحكم الجزائريين المسلمين والله العظيم.